من اجواء المعيشة باسطنبول يا جماعة الخير، بدي اعرفكم على شقه للايجار السنوي ثقة. استاذ محمد، الشقة هون ببيلك دوزو بعدنان قهوجي، نحن هلا على ال roof، حلو كثير، 2+1، okay، تصلح للنفوس، ايه او لا؟ تصلح. تصلح. يلا نشوف الشقة، يلا. هيدي طاولة هون لحتى تستمتعوا بالأكل يا جماعة. هيدا الصالون تبعها، هي 2+1 قلت لكم. هيدا ال AC اهم شيء، المطبخ هون مفتوح عليها، بعد البراد فاضي يا جماعة هلا لانه الدنيا صيام يعني. ما شاء الله الشقة كبيرة، في هون غرفة نوم وهون غرفة نوم. شوف الغرفة العادية الاصغر يعني، ليك شو حلو عاملينها. وهون الغرفة الرئيسية، الغرف الكبيرة، لانه الاتراك اصلا يعني بيعمروا علب يعني، مع احترامنا لهم. بيسرح فيها الخيل مثل ما بيقولوا. هيدا فيكم تعملوه صالون يعني حسب انتم شو بدكم. ها شوفوا ملا تراس، شوفوا ملا طلعه، شوفوا ملا view، شوفوا ملا جو. هيدا التراس كله الكم. شفتوا ليه عم بعمل لها فيديو لهيدي الشقة؟ لأنه أول شيء لصاحبي، هن ناس ثقة. ثانيا لأنها عن جد حلوة بعدنان قهوجي ببيلك دوزو. يا سلام، شي افطار هلا برمضان، كثير حلو الجو، كثير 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 اسم الله. وعلى فكرة هون بتفوتوا على غرفة النوم، تلفزيون كبير، اكيد في واي فاي، خانوا عليهم يلا. واكيد يا ست البيت هو كلهم مليانين صحون وطناجر ومقالي وكاسات وكبايات وصحون للبيع. فواتير الكهرباء بالبنايه وما ادراك ما الفواتير. يا سلام شو عم تتصور؟ طبعا private gate يعني، okay. وهون المدخل الثاني، وهيدي لحالها للاولاد. شوفوا شو حلوة كمان يعني، شفتوا؟ عن جد. على فكرة المجمع مخدم يعني، بوجهه فيه كافيات وكل شيء، كل شيء. منطقة جدا حيوية هون اصلا. ليكو ال park اللي حد الشقة وليكو الجامع. حلو حلو. هيدي الشقة فعلا مغرية، ليه؟ لأنه أولاً لأخونا محمد، ثانياً مدارس، بازارات، كل شيء موجود هون. والعائدات عم بخبرني قد ايه؟ 230 يعني بطل في هالعائدات. وهيدي بمجمع، okay، وباحلى شارع، شارع عدنان قهوجي ببيلك دوزو، اسالوا عنه. يلا قولوا بلال مش عم بفيدنا. بلال على راسنا والله. يلا görüşürüz، bye bye، see you، bye.